السلام عليكم ورحمة الله أهلاً فيكم فيديو جديد ومقطع جديد اليوم جايب لكم أكلة سهلة ولذيذة جداً جداً بس أخذ الوقت من أطعم الأكلات اللي أنا أحبها حقيقي ومتأكد إن الرجال راح يحبوها أكثر من الحريم لإنه بس لحم الأكل هذا بس لحم الشيء اللي نحتاجه بسيط جداً يد خروف صغير او يد تيس يكون احسن مش القدم مش الرجل لانه الرجل يكون يابس شويه احتاج لنا يد احتاج لنا ثوم فلفل اسود ملح وزيت زيتون وشويه الببرية. الببرية هذه اللي يسموه اكليل الجبل او ببرية يسموه هذا شكله ببرية اكليل الجبل بعد ما نظفنا اليد زي الناس من الشحوم أنا خليت فيه شوية شحوم آه لأنه الشحم حيذوب إن شاء الله تعالى طيب نقول بسم الله الرحمن الرحيم أول حاجة نسوي نخرقه كذا شوية أخراج بسيطة بالسكين آه بعد ما نخرقه الثوم في الخراج اللي سويناه لان الثوم ذا حيدي له طعم عجيب عجيب راح ندفن الثوم جوا زي ما انتم شايفين ما نخلي شيء منه باين ندفنه جوا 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 اللحم هذا حيصير شيء رهيب رهيب <applause> هذا اللي يسموه ايش يسموه الطعم الخرافي نحشي حشي كذا زي ما انتم شايفين هذا آه نكبر الخبز شويه نوزعه في كل مكان وبعد ما حطينا الثوم في كل مكان وزعناه نجيب الملح نحط ملح نحط ملح كثير من الجهة الثانية بعد ما تطحنها نحط الملح نحط فلفل اسود شوي يكون فلفل اسود مش مطحون مره يكون مكسر يكون احسن وبعدين نيجي نحط له شويه زيت زيتون <applause> ايش فيه مصطفى نحط زيت زيتون ونمسج اللحم نسوي له شويه مساج ندلع شويه دحين ندلع هو يدلعنا بعده زي ما انتم شايفين نحط هنا كمان شويه زيت زيتون وبعد ما حطينا الزيت وسوينا المساج للحم زي الناس زي الناس نجيب الورق هذا اللي هو ورق الفرن او الورق المزيت وبعد ما نحط ال... يد الخروف فوقه نحط البيبرية لا ننسى او اكليل الجبل هذا يدي للحم طعم مره رهيب حطوا منه كثير كثير كذا حوالين اللحم يطلع ل... لذة غريبة كذا يعني ايش اقول لكم؟ تحسوا ب بي... بانه اللحم كذا طبيعي طبيعي جدا نلفه زي الناس نلف الرجل او اليد زي الناس لانه اذا ما لفيناه زي الناس حيتحرك لانه نحطه في الفرن على الاقل على لمده ساعتين ونص او ثلاثة ساعات بعد ما لفينا بالورق نلف فوق الورق على فوق زي ما قلت نلف لف كويس كويس عشان ماشي ايش؟ لا, يش... لا نحط الفرن لمده ساعتين ونص او ثلاث ساعات نحط ثلاث ساعات لكم احسن درجه الحراره تكون مئتين وعشرين مئتين واربعين وبعد كده نرجع لكم ان شاء الله يا سلام بعد ما خلينا في الفرن لمدة تقريبا ثلاث ساعات اليوم ما حزين لكم ولا شيء بس ابغى افك لكم وتشوفوا كيف بسم الله الرحمن الرحيم لا الريحه تفضح. الريحه بس الريحه بس تجنن يلا بسم الله بسم الله الرحمن الرحيم شوفوا, شوفوا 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 العصير شوفوا العصير هذه الوجبة تسووها لما يكون عندكم اجازة يوم سبت يوم خميس جمعة شوفوا شوفوا يا الله يا الله يا الله يا كريم شايفين الوجبه كيف صارت شايفين اللحمه كيف شايفين, شايفين شوفوا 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 موز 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 ما يحتاج يسوي ولا شيء شوفوا ما حزين لكم ولا حاجه بس حوريكم زي كذا شوفوا شوفوا بالله شوفوا ما يحتاج ما يحتاج له مضغ كذا بس يذوق في الفم خليني بعد انكم كذا خليني اذوق بالله كيف بسم الله مو معقول مو معقول الله يجعله بالعافية إن شاء الله وادعوا لي وادعوا لأمي ونشوفكم على خير ان شاء الله في وجبه ثانيه سلام عليكم